اولي ابلع ولك، معتزل على من معتزل ولك. يلا ارجع اعتزل مرة ثانية. صوت، تعال. يا الكعبة راد يقتلني والله. شوف سوى بدمي. ابلع. هاي شنو ولك؟ هي هيتي جايني بسكينة تحكي صديق. هاي العيون اللي حط لايك واشترك بالقناة، لعيون متابعيني. يلا روح يا عمري. تعال الاخير، باقي واحد. وينه؟ يقعد لك، يقعد. ابلع من عمك ريمو. اكو ناس ب school انا اعلمهم. تعالوا ولك، هذا فوقاي حارقه. ابلع من عمك ريمو حبيبي، ابلع. تعال خلاص. هاي شنو؟ احترق شهيد، صدق شهيد صار. اوه قدامي. وين الشرد هذا؟ وين راح هذا؟ وين ولك؟ ابلع. وهاك هذا ال finish من عمك ريمو. شنو هاي؟ طبعا هذا شباب قتل team كلهم، والكعبة قتلهم ثلاثتهم. وينه؟ تعال يا محمد ابلع. تريد تقتلني صح؟ دبلت تيمي بس اخذ ثارهم. هنا واحد ولك ابلع. خطية يريد يشرد من ال zone. اخ لا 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 لا، خرب النت. وينه؟ لا خرب النت. اوه شوف سوى بدم. اشرد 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 اشرد. خلا ريف بش. لا يا الله بش والله سواها صدق. تعال لو ميت لو عايش. وينك؟ تعال ابلع عليك، ابلع من عمك ريمو. هذا شبيه الاخير. تعال حبيبي. حلو انا اعلمك وربي الا اندمك. تعال بيك بيك ولك. تعال خل اسوي reload لل UMP. تعال من عمك ريمو. like واشتراك شباب. يلا منظور شخص الاول. ابلع حبايب، like واشتراك، اهم شيء ال like والمتابعة والاشتراك.